والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الجمعية العباسية للمرأة والطفولة في وضعية صعبة. اليوم رانا 11 من شهر رمضان، والعملية راه مستمرة تاع مائدة رمضان، والحمد لله. يعني رانا في 200 واش، des fois رانا نلحقوا حتى 210، والناس راه غير تزيد. كاين اللي ماشي marqué، حنا ما نقدروش نقولوا لا. يا ربي واللي يحضروا عليه يديروا. وراه مائدة رمضان بالحريرة، المرقة، السلطة، limonade، زلابية، تمر، تشري، الحمد ونشكروه، والخبز، والناس راها تدي، والناس راهي فرحانة. ونتمناو ان شاء الله نكملوا هذا شهر رمضان كيما هكا الى يوم ليلة العيد، باش نبداو في كسوة العيد، ونقول لهم صحة رمضانكم وصحة صيامكم وصحة فطوركم. ونتمنى من المحسنين يشوفوا فينا ويجوا هنا يتوجهوا لهذا المكتب، كاش ما يعاونوا، كان يعاونوا غير بالقليل. والسلام عليكم.